السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم ان شاء الله غندير واحد الخرجه خفيفة ولكن مفيدة وزوينه. هنا كنصور لكم في واحد البلاصة سميتها المجدبه، طريق المحمدية، الطريق ديال الحديقة دريم فيلاج. بالنسبة للناس اللي ما كتعرفش المجدبه، هاد البلاصة هادي دايرة فحال العروبية، خصوصا هاد فصل الربيع كتكون زوينة بزاف. وهنا دايرة واحد الدورة خفيفة في واحد الارض زارعين فيها الخضرة، الكرافس، البسباس، وحتى الروايح ديالها طبيعية زوينة، كتحسي براسك سافرتي للعروبيه. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش فين يمشيو في فصل الربيع، كنصحهم يمشيو لهاد البلاصة هادي، راه كلها فنه، الجو ديالها، ناسها، الماكلة ديالها غزاله بزاف. هنا غادي مشيت واحد القهوة كدير المأكولات، طواجن، مسمان، حريره، اي حاجة بغيتو تتلقاوها تما، والطواجن طيبين على الفاخر، كلشي طبيعي. هنا غادي نصور لكم راس الالعاب، اثمنه مناسبة، دايرة 3 دراهم، 5 دراهم، يعني اثمنه زوينة بزاف ومأمنه. كاينه واحد السيدة هي اللي كتقابل لكم وليداتكم، تقدروا نتوما تجلسوا تاخذوا راحتكم، والسيدة كتقابل لكم وليداتكم، بلاصة يعني في الامان. وبلاصه كما كتشوفوا كلها دايرين بها الجبال، كلها خضوره، طبيعة، الجو ديالها غزال بزاف. هنا كما غتشوفوا معايا خديت طاجين، وغنوريكم الطاجين غزال عام وبالخضره، كتكون مشكلة وزوينه فحال طاجين ديال الدار، يعني ما تقوليش نهائيا ديال الزنقة. كما بعض الاحيان كتاكلوا طاجين ما تيديروش فيه داكشي اللي كتبغيو، وحتى المذاق ديالو ما تيكونش زوين. هاد البلاصة هادي راه صراحة البلاصة المجدبه كلها قهاوي، كلها فيها مأكولات طبيعية طيبة على الفاخر، والخبز حتى هو طيب على الفران ديال الطين، كلشي طبيعي. الخبز كما كتشوفوا راه كبير، خبزه كبيرة دايرة 5 دراهم، والطاجين كنصحكم تاخذوه لانه بنين بنين بزاف بزاف بزاف. كنتمنى الجولة تعجبكم.